عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا عجبك الفيديو ما تنساش الضغط على زر الاشتراك. رفيق بوبكر الممثل الشهير يدخل على الخط بتصريح قوي ومثير دائما، وكيدوي على كروش الحرام اللي راكم عارفينهم شكون هما، وكيدوي على مطالبنا حنا الشباب، كيدوي على مطالبنا في التعليم وفي الصحة. وشاهد معايا كلمة رفيق بوبكر وبعض المؤثرين. السلام عليكم mes amis. نقول لكم والله ما قدرت نعس بالله، لان قلبي تقسم على جوج ما بين خوتي الصغار ولاد بلادي وما بين رجال الامن، حيت بجوجهم خوتي وكلنا حنا ولاد هاد البلاد. انا عندي 50 عام ونقدر نقول على راسي من الجيل اياك، هاد الجيل اللي قرينا كنا فيه مدرسة المخزن وكانت الله يعمرها دار، وقرينا وصلنا وداوينا فيه وتشافينا فيه في سبيطار المخزن، وكان الله يعمرها دار وداوينا وما تصبنا حتى بشي مرض. Alors انا كيتطرح سؤال، وسؤال vraiment عميق: واش المشكل ما كيبانش لكم les amis في هاد كروش الحرام، في هاد الجشعين، في هاد اللي ما في قلبهم لا رحمة ولا شفقة ولا إنسانية، هاد المالكين للمدارس الخصوصية والمالكين الكلينيكات؟ واش المشكل ما كاينش هنا vraiment بالضبط؟ ما عرفت، هذا سؤال، لأن الدولة من أول حكومة دارت في المغرب بعد الاستقلال وهي كتحاول توصل لتأدية الواجب ديالها، واخا غير بواحد 60 حتى 70%، ولكن هاد كروش الحرام، هاد الإقطاعيين، هاد الجشعين، هاد صحاب الكلينيكات وصحاب المدارس الخصوصية هما اللي مرضوا المغاربة وجوعوا المغاربة ونهبوا المغاربة. نتمنى انكم تجاوبوني في les commentaires. يمكن ما يكونش عندي الحق، ولكن كنتسنى الرد ديالكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. عرفتي داك ال plan اللي وقع البارحة الخوت، بحال داك خونا تيكون مكرفص عليك وسابك وداي لك رزقك، تيخليو الناس هو وتيجيو عندك انت وتيبداو عليك نعل الشيطان، صافي فهمتي، وما تيكروش يقول لك سير بوس ليه راسو صافي وتسامحوا، تيمشيوش عنده هو، فهمتي، مخليين دوك المفسدين اللي جالسين تيشفروا تينهبوا في الثروات وغاديين عند الناس اللي خارجين تيدويو باه ويحقوا، ما دايرين لا صداع لا حتى حاجه، واقف تيضري على حقه مسكين. ما تهضرش على دوك الناس، لا خايبين وتيشفروا وتيديروا، ما تهضرش عليهم، لا ما توقفش غتبرزطهم، فهمتي، يكونوا تيشفروا غادي تيروجيهم وما تصدقش لهم الشفرة هي هذيك، نوليو في شي حاجة باهياش. رجع دخل تتسالي الشفرة على خاطرها، نهار نقولوا لك سالات الشفرة صافي راه ما بقى والو، جي ديك الساعة وقف، دابا تبرزطوا. هادشي اللي بان ليا. شكرا لكم بزاف حيت قدرتوا تهضروا على الحقوق ديال المغاربه، وشكرا لكم على الطريقة اللي خرجتوا بها اللي تبارك الله كلها واعي وكلها سلم. شكرا لكم بزاف من القلب وكل التضامن معكم.